الأدوية المستخدمة في أنتي كف الكحاحة اللي في الريسبيراتوري، عندنا لازم تفهم حاجة واحدة، إن في الأدوية اللي تستخدم اللي تعطيها ككف أنتي كف، زي عندنا الميوكولايت والإكسبكتورانت، وفي الدراي كف لازم تسأل المريض قبل هذا كله. أول شيء عن العمر، أول شيء تسأل عن نوع الكحاحة، وأول شيء قديش لها الكحاحة. الفائدة من المدة بتاعت، تعرف إن مدة الكحاحة قديش لها. إذا كان أقل من 10 أيام أو 15 يوم ممكن تعطيه أنتي كف مع أنتي بايوتيك. إذا كانت تتراوح بين 10 أيام و15 يوم أنتي كف ومعها أنتي بايوتيك. وإذا كان المريض قالك لها أكثر من 15 يوم أو 20 يوم، فمن الأفضل إنك تنصح بالذهاب للطبيب باش يعطي يصور على صورة أشعة على الصدر، لربما في مشاكل أخرى وانت تعالج في حاجة ويكون هو يعاني من حاجة أخرى. لهذا قبل إعطاء الدواء لازم تسأل الأدوية هذه. نجي الأدوية المستخدمة في الأنتي كف، الميوكولايت اللي هي مذيبة للبلغم، ما يعرف بالبروموهكسين، مشهور جدا باسم البايسلفون. وطبعا هذه تعطى بالنسبة لها 4 ملي جرام، تعطى 3 مرات يومي، 3 مرات في اليوم، 5 ملي أو 10 ملي للكبار. بالنسبة للصغار لأقل من سنة، لأقل من 5 سنوات، يعطي لهم بالنسبة للسيرب يعطوا لهم 2.5 ملي 3 مرات في اليوم، سواء كان ميوكولايت أو البروموهكسين أو حتى الأمبروكزول إذا كان 5 ملي جرام لكل 5 ملي بالنسبة للأمبروكزول. نجي لحاجة تانية، المذيبات للبلغم. في قطرة مذيبة للبلغم اللي ما تعرف بايسلفون. البيسلفون هدي يعطوا فيها الأطفال لأقل من عام وشوي أو أقل من سنة ونص، يعطوا فيها طبقا للوزن والعمر. عادة اللي كان العمر 11 سنة أو 12 سنة 10 قطرات 3 مرات يوميا، واللي أقل من 9 شهور 5 إلى 7 قطرات 3 مرات يوميا، واللي فوق العام من 12 إلى 13 قطرة 3 مرات يوميا. وهذه إذا كان الحالة معناها لها فترة من 3 أو 4 أيام ممكن نضيف لها أنتيبيوتيك للطفل، نعطيه أموكسيل كما ذكرنا سابقا. بالنسبة للأدوية، الأدوية الثانية اللي تعطى طاردة للبلغم كبار في السن. الكبار في السن أميدرامين أشهرهم طارد للبلغم، بولارامين إكسبكتورانت طارد للبلغم. هذين أشهر الأدوية اللي هي تعتبر طاردة للبلغم. والأفضل إنك لما تقول له ياخذ دواء طارد للبلغم إنه هو ما ياخداش بعد العشاء أو قبل النوم. آخر جرعة، آخر جرعة الأفضل إنه ياخدها قيس المغرب، لأن كلمة طاردة للبلغم يعني هي بتزود الكحاحة بالشطرة البلغم، والمريض هذاك التو بيزعجه أثناء النوم. نجي الأدوية، أدوية الدراي كف. أدوية دراي كف اللي كلها تقتصر على الكوديين، مادة الكوديين اللي هي تحتوي زي البيكتو 6، نيوكوديين، الببرو. أدوية الدراي كف مشهورة جدا. هذين أكثر شيء في الدراي كف زي كالماتوكس. هذين ينعطين طبعا للكبار في السن 10 ملي 3 مرات، تقول له ملعقة كبيرة 3 مرات يوميا. وبالنسبة للكبار ولازم تسأل إذا كان عنده ضغطة مش منظمة أو شيء. الكوديين عادة بسبب زيادة في الضغط، إذا ضغطة مش معدل أو شيء فمن الأفضل إنك أنت ما تعطاش أي شيء حاجة من حاجة فيها كوديين. أيضا الأدوية زي الأكتيفيد شراب، الترايفيد إذا كان هو كيف بادي في البردة ممكن تعطيه الأكتيفيد الأصفر أو ترايفيد الأصفر رشح مع شوية كحاحة، يمشي معاهم ترايفيد والاكتيفيد. بالنسبة للصغار لأقل من عامين تعطيهم 1.5 ملي أو 1 وربع. الأفضل إنك ما تعطيش، يفضل. ولكن إذا كان أنت أدرى بالحالة وعرفت إن حالة يضطر إن تعطيها، الأفضل إنك تعطيه له. حاجة تانية اللي أكتر من العمر هذا مثلا 5 سنوات تعطيه 5 ملي 3 مرات يوميا. إذا كان كبير في السن ملعقة كبيرة 3 مرات ما يعادل 10 ملي بالنسبة للأكتيفيد والترايفيد. أما إذا كان الأكتيفيد الأخضر والترايفيد الأخضر هذا فيه مادة طاردة للبلغم، جينسينج. المادة هذه تعتبر طاردة للبلغم، فهي تعطيها 3 مرات يوميا إذا كان عندك حاحة معبية. ونفس الجرعة لدواء الترايفيد الأصفر والكتيفيد الأصفر. والراينوفيد حتى هو يعتبر نفس العائلة، والسيدوفان. حتى السيدوفان دي ام كحاحة الفارغة ينعطى.
أيضا الأفضل أن الأطفال اللي أقل من 5 سنوات واللي أكثر من العام ينعطى لهم السولان كويس جدا، تركيبة كويسة وملائمة للأطفال. 5 ملي 3 مرات يوميا. لأقل من العام 2.5 ملي 3 مرات يوميا لمدة أسبوع. سولان تركيبة كويسة للكحاحة، خصوصا إذا كان فارغة شوي. وأيضا الأميدرامين بيدياتريك، الأميدرامين بتاع الأطفال حتى هو يعتبر كويس. ولا ننسى في الأدوية هذه كلها الأفضلية في الأنتي كف اللي هو البلانت اكستراكشن، اللي هي المستخلصات النباتية. أبدأ من الهيليكس والهيدرال وبروسبان والأدوية زي البلسم. هذين أدوية عشبية وكويسة جدا، فيهاش أي آثار جانبية. بالنسبة للأطفال الألثايم، البروسبان، ولكن بجرعات معينة. الجرعات بتكون بالنسبة للأقل من عام الأفضل إنك تعطيه الثايم. التايم تعطيه على جرعة 2.5 ملي 3 مرات يوميا. بالنسبة للهيليكس أو الهيدرال تعطيه 2.5 ملي 3 مرات يوميا. أو إذا كان وزنه ضعيف جدا تعطيه 2 ملي أو 1.5 ملي 3 مرات. أما القطرة فتعطى من 5 إلى 7 قطرات يوميا لأقل من العام، اللي هو خاصة فترة اللي ما بين 7 شهور إلى 12 شهر. هذه تكون الدوزة دي مناسبة لهم. ايضا بالنسبه للبلسم بتاع الاطفال اللي هو بعد العام تعطى 2.5 ملي لعند العامين او 3 سنين. تعطى 2.5 ملي. بعد 3 سنين ممكن انك تعطيه 3 ملي او 5 ملي اذا كان وزنه كويس لمده 5 ايام. بالنسبه للعشبيات مفعولهم كويس، وخاصة أيضا لا ننسى البلاب مفعولة كويس. ولكن إذا كان الحالة الزيادة كيف ما ذكرنا أكثر من 10 أيام، فالأفضل إنه يذهب للطبيب حتى إنه يعطيه أدوية أخرى مخفضة للهستامين زي الزيلون زي الهينفورت. هذين الأدوية لازم تعطى باستشارة الطبيب لأن فيها نسبة الكورتيزون، فمن الأفضل إنها ما تعطاش أو تي سي أوفر ذا كاونتر. وأيضا زي الديكسافين والديكساميتازون، هذين الأفضل إنها ما تنعطاش كأو تي سي. والفنتولين ايضا نذكركم بالفنتولين حتى هو ما ينعطاش كاو تي سي. هذين الادويه اللي ذكرتن حاليا فقط ينعطن كاو تي سي.